Oui, عيد vibes، اجواء العيد، عيد الفطر. رانا نوجدوا كيما العائلات الجزائرية الكل. Donc انا هنا طيبت ال croquant، محبوب الجماهير، يحبوه، يموتوا عليه في العيد، لازم يشربوه بالحليب. انا نديرو على جالهم. Donc انا généralement ندير كاس تاع فيه معمر فيه عظام، يعني يهز لي 5 عظمات. نفس الكاس نقيس بيه الزيت ونقيس به السكر. انا السكر ناقص شوي. نحاول نعطرو بال zeste وبالزبيب ونحط الخميره، 3 sachets تاع خميره تاع الكاطو تاع الحلويات، et voilà، ونخلط ونميكسي وهذه النتيجه. كان نديرو نزينو بك هكا بال fourchette بالاصفر تاع العظام، يعني البيض، وكان نديرو ب les amandes effilées هاكم تشوفوا، وان شاء الله يعجبكم. Voilà، هاي la recette vite fait، وصحة عواشركم وصحة عيدكم ان شاء الله.